السلام عليكم الحباب والصحاب، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله نشارك معكم فيديو مختلف تماما عن الفيديوهات اللي كنحط. اليوم ان شاء الله غنبان معكم في القناة، وقبلوا عليا راه اول مرة كنهضر قدام الكاميرا. اليوم نشارك معكم ان شاء الله نهار زوين مع بنتي. يلا نبداو على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي أحسن الأحوال. اليوم أول ظهور لي على القناة. بعض الأخوات اللي قالوا لي ضروري خاصنا نشوفوك في القناة ديالك حيت ما كيتعرفوش عليا، بغاو يتعرفوا عليا. وكنتمنى لا عجبكم محتوى القناة تشاركوه مع الأصدقاء ديالكم والحباب ديالكم، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد حطيته. ما تنساوش ليا les likes، راه بيكم انا باش وصلت لهنا. وشكرا بزاف، والله يجعلني نكون خفيفة على قلوبكم. وندوزو ان شاء الله نشارك معكم ان شاء الله طاجين ديال الكفتة بالبيض، كيجي خفيف وزوين وبنين بزاف. يلا تبعوا، راه ساهل وراه اصلا حاطاه في القناة، راه غتلقاوه في القناة ان شاء الله. غنحط لكم الرابط ديالو لتحت. انا حكيت غير مطيشه والبصله وشي ريوس ديال الثومه، درت داكشي اللي موجود عندي درته. انا اول مرة غتشوفوا الحياة ديالي العادية كيفاش كندوزها رغم المرض وكل شيء، الحمد لله على كل حال. عايشه حياتي كما هي، اللهم لك الحمد. الله يجعل ربي يرجع ليا صحيحتي كي كان. الله يخلي لي بنتي مولا داري راجلي، الله يخليهم لي يا ربي، هما اللي داعميني ديما ومسانديني ومخلينيش حاسه بالمرض نهائيا. ايوا لا عجبكم la vidéo ديال اليوم ما تنساوش اختكم من like والاشتراك اللي ما مشتركاش في القناة، دير اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصل اي جديد حطيته. من اليوم ان شاء الله غنبقى نشارك معكم حياتي كما هي طبيعية، حيت البنات شحال من وحده دخلت عندي الانستغرام وقالت لي حنا ما كنعرفوكش عن قرب، من الاحسن دير لنا فيديوهات اللي نبقاو نشوفوك ديما فيها، تقولوها ليا كنديرها. وشكرا لكم بزاف كاع الناس اللي كيدعموني، شكرا بزاف. هذا هو الطاجين ديال الكفتة والبيض، راه غتلقاو الرابط ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف، راه دايرة في القناة عندنا. جا لذيذ بزاف كيجي بنين. نتمنى يعجبكم يا ربي. ودابا غنتغداو ومن بعد غنشارك معكم بنتي، فرحتها حنيت ليها كما العادة. راك عارفيني كنحني انايا، راه فايته ناقشه لها في العيد ديال رمضان، اول رمضان معاكم العام اللي فات. ايوا خوتي خواتاتي، انا شاركت معكم نهاري كيفاش كيدوز. نتمنى يكون عجبكم la vidéo وتمتعتوا معايا نتوما، وما تنسونيش من ال like والاشتراك اللي ما مشتركش عندي. ولا عجبكم الفيديو كما العادة ديروا ليه like وخليوا لي شي تعليق، ولا بغيتوا تزيدوا تعرفوا شي حاجة خليوا لي في التعليق، ولا دوزوا عندي الانستغرام راه نخليه لكم في صندوق الوصف ان شاء الله. بسلامه عليكم.